السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله اليوم سنبدأ دورة علاج الحساسية بتقنية نايت. بالنسبة لدورة علاج الحساسية بتقنية نايت، هي تقنية سريعة وفعالة أيضا وبدون أعراض جانبية. يعني ممكن أنني نشخص الحساسية، ممكن أنني نعرف المادة المتحسس منها، وأيضا علاجها بدون أي أعراض جانبية. يعني هي طريقة آمنة وجيدة. بالنسبة لمحاور الدورة، غادي نتعرفوا على ما هو التحسس بالنسبة للطب الغربي وبالنسبة أيضا للطب الشرقي. غادي نتعرفوا على أعراض التحسس، مسببات التحسس، أيضا مكتشف تقنية نايت، ثم ننتقل إلى علم الكنسيولوجي، ثم المواد التي يمكن أن نختبر بها الحساسية، وسنختار 15 أو 15 مادة من بين هذه المواد، ثم أساليب الفحص الذاتي والآخرين، ثم أساليب الفحص بالنسبة للأطفال والرضع، وأيضا بالنسبة للحيوانات، ثم طريقة العلاج الذاتي للآخرين. أول شيء، ما معنى الحساسية في الطب الغربي؟ يعني الطب الغربي كيشوف الحساسية. بالنسبة للطب الغربي كيشوف أن الحساسية هي عبارة عن ردود أفعال للجهاز المناعي تجاه يعني نوع من الغذاء أو أي مادة موجودة اللي ممكن أنها تلامس جلد الإنسان أو جسم الإنسان، أو اللي ممكن أنه يستنشقها. بالنسبة للجسم كيفرز مادة اللي كتسمى بالهستامين، أيضا مواد كيماوية أو كيميائية أخرى تحفز حدوث الأعراض التي تنتج عن الحساسية. بالنسبة لهذه الأعراض ممكن أنها تكون أعراض خفيفة أو لا شديدة، يعني على حسب ربما كمية المادة المتحسس منها وحسب درجة الحساسية من هذه المادة. ممكن أن الحساسية تكون ضعيفة من هذه المادة، وممكن أنها تكون قوية. بالنسبة لتشخيص الحساسية في الطب الغربي، يعني كيعتمدوا في الطب الغربي في تشخيص الحساسية أولا على التاريخ المرض، يعني التاريخ المرضي بالنسبة للعائلة. يعني واش كانت هذه الحساسية موجودة في شي واحد من العائلة، ممكن أنها تكون وراثية. أيضا بالنسبة لوقت ظهور وتكرار هذه الحساسية، يعني فوقاش كتكون هذه الحساسية بالضبط، يعني الوقيته في النهار اللي كتكون فيها هذه الحساسية، وفوقاش كتكون يعني فوقاش كتكرر هذه الحساسية، يعني فوقاش كتعاود لهذا الشخص، واش كل يوم ولا 3 ديال المرات ولا 4 ديال المرات في النهار، على حسب. واش كتكون هذه الحساسية داخل المنزل أو خارج المنزل. واش تظهر يعني بعد تناول شيء، يعني واش كي تاكل شي حاجة، أو لا يعني تظهر انطلاقا من ملامسة شيء للجلد أو الاستنشاق عطر معين أو رائحة معينة. أيضا التعامل مع مواد كيماوية أو حيوانات، يعني بالنسبة لبعض الأشخاص عندهم حساسية من خلال ملامسة يعني أحد الحيوانات أو استنشاق يعني ذاك الغبار مثلا اللي كيكون بالنسبة اللي كينتجوا بعض الحيوانات. أيضا التعامل مع مواد كيماوية، يعني كل هذه الأمور ممكن أنها تكون سبب في الحساسية. يعني في التشخيص، خلال التشخيص يعني كيتم السؤال على مجموعة من المواد، يعني اللي ممكن أنها تاكل، أو لا ممكن أنها تلمس الجلد، أو لا ممكن أنها تستنشق، يعني أنه يشمها الشخص. يعني كل هذه الأمور يسأل عنها الطبيب خلال تشخيص الحساسية. أيضا وجود حيوانات أليفة بالمنزل أو تناول أدوية. هنالك بعض الأدوية ممكن أنها تسبب الحساسية، ليس كل المواد مكونة للدواء، ولكن ربما مادة أو مادتين ممكن أنها تسبب الحساسية. الفحص السريري، يعني الطبيب هناك يقوم بقياس الضغط والتنفس والحرارة وضغط الدم. فحص الأعضاء التي تظهر عليها الحساسية بحال الجلد ولا الأنف ولا الرئتين، يعني هناك يكون فحص بالنسبة للشخص المصاب بالحساسية. أيضا بالنسبة للاختبارات التشخيصية اللي ممكن أنه يقوم بها الطبيب، هو وضع المواد على الجلد، ثم أنه يشوف يعني النتيجة ديال هذه المواد على الجلد، واش ظهور
علامات تؤشر أو علامات مؤشرة إلى وجود حساسية من هذه المواد. وهذه الحساسية غالبا عند وضع هذه المواد تظهر مثلا على شكل احمرار وتورم، وعلى يعني كل هذه الأمور ممكن أنها تنذر بوجود حساسية من هذه المواد. بالنسبة لهذا الورم اللي كيظهر ممكن أنه يختفي بعد ساعات أو ممكن يوم أو يومين على حسب، يعني كيكون عنده آثار سلبية بالنسبة للشخص على الجلد. يعني هنا ممكن بالنسبة للأشخاص، كاين بعض الأشخاص اللي ممكن أنه يأثر عليه بزاف، لذلك ممكن أننا نستعملو ما يسمى براست، يعني فحص راست، اللي هو فحص يتم عن طريق أخذ عينة من الدم، ثم رؤية أو تحديد يعني الأجسام المضادة تجاه نوع معين من المواد، سواء طعام ولا مواد كيماوية ولا عطور. بالنسبة لهذا الفحص هذا قلنا بالنسبة للأشخاص اللي عندهم ربما حساسية مفرطة تجاه يعني مادة من هذه المواد، يعني ممكن أنها تسبب له مشكل في الجلد. أو لربما حتى الأشخاص اللي عندهم مشكل في الجلد، يعني اللي عنده مشكل في الجلد ممكن أنه ما نديرولوش تيست ديال الجلد، يعني الفحص ديال الجلد، ممكن أننا نلجأ إلى فحص راست. نظرة الطب الغربي حول الحساسية. بالنسبة للطب الغربي يعتبر أن الحساسية لا علاج لها، يعني ما عندهاش علاج، ولكن ممكن أننا نتجنب المواد التي تسبب الحساسية. يعني هنا فقط تجنب المواد التي تسبب الحساسية. بالنسبة للطب الغربي في حالة الحساسية الشيء الذي يعطيه هو فقط مضادات الهستامين أو موسعات القصبات، يعني على حسب. بالنسبة اللي عنده مشكل ديال ضيق التنفس كيعطي هاد موسعات القصبات اللي البخاخ كيسموها البخاخ. أو ممكن بالنسبة للطب الغربي أنه يعطيه مجموعة من الأقراص، ربما أقراص اللي ممكن أنها تخفف فقط تخفيف من أعراض الحساسية، يعني أنها لا تزيل الحساسية ولكن تخفف أعراض الحساسية. إذا يعني نظرة حول الطب الغربي، أن الطب الغربي يعتبر الحساسية هي فقط ردة فعل المناعة، وأنها لا علاج لها، فقط بتجنب المواد المتحسس منها. وحين أو في حالة حدوث حساسية يلجأ الطب الغربي إلى إعطاء مضادات الهستامين لتسكين أو للتخفيف من أعراض هذه الحساسية.